عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اخباركم؟ مزيانين؟ ان شاء الله تكونوا على خير وبخير، ومرحبا بكم في قناتي على اليوتيوب مريم ميكاب. في الفيديو اللي قبل من هذا كنت شاركت معكم ماكياج خفيف، makeup no makeup، وفي نفس الوقت قلت لكم راه غادي نمشي باش نمشي نشوف ماكياج، كاين تخفيضات كما قلت لكم مع راس السنه. خديت شي حاجة هكا لقيت فيها تخفيضات، يعني ما جربتهاش قبل، ومع تخفيضات كنستغل الفرصة باش نجربها. ضروري خاصنا نجربوا الميكاب، راه كاينين شي ميكاب تيكون واخا رخاص في الثمن ولكن راه كيكونوا حسن صراحة من بعد الماكياجات اللي كيكونوا غاليين. المهم خديت شي حاجة، وخديت شي حاجة نيت خاصاني اللي كنستعملها وغنشاركها معكم. وقبل ما نشارك معكم شنو خديت، ما تنساوش ليا واحد الاشتراك في القناة وديروا ليا واحد j'aime معاها اعجاب، والجرس ضروري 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 باش لا درت شي فيديو باش كيوصلكم، باش حتى الجرس كيخلي الاشتراك ديالكم في القناة ويطلع لكم les vidéos اللي كنشرو. ودابا يلا ندوزو باش نوريكم شنو خديت. ها هما اللي خديت، ها هما باقيين هنا في ال pochette، خليتهم حتى نبارطاجيهم معكم. وهذه واحد ال magasin معروفة هنايا في تركيا سميتها Gratis، ولكن ماشي خديت منها كلشي، ولكن خديت كل بلاصة خديت منها حاجة، غير هي دخلت عندهم الاولين وتقديت منهم، ما عطاوني ال pochette وكله خشيتو هنايا. دابا غادي نشوف بلا ما نشوف، غندير غير يدي اللي طلعت في يدي غادي نبارطاجيها. طلع الكريم، هذا هو اللي قلت لكم في الفيديو اللي قبل بلي غنمشي على وديتو، حتى هو دايرين فيه تخفيض وخديتو، تيعجبني زوين كما قلت لكم، ما ثقيلش وخفيف ومرطب، انا ما نستعملش من غيره، من نهار جربته انا كنستعمل. شوف شنو غيطلع ثاني. طلع ليا هذا باقي ما حليتوش. هذا قالت لي هذا كنستعمل من هذا الايلاينر ديال هاد ال magasin، زوينين صراحة. وهذا يلاه جا جديد، وقالت لي البنت زوين، عنده الشيته رقيقه. دابا انا نحلو معكم باش نجربو. صافي هو حليتو، تعكس بغيت تحلها بزز. المهم بصح قالت لي عنده شيته رقيقه، شوفوا. خصني نجربو في عيني. زوين، عنده الشيته ديالو هذا الراس ديالها خفيف وهنايا قاصح، زوينة باش كتحكم في الشكل اللي بغيتي. شوفوا كتجيبو مسطر. ثاني غنشوف شنو غيطلع. هذا fixing spray، fixateur ديال الميك اب، بحال هكا ملي كديري ال fond de teint وكديري concealer كيقدر يكون ولا بحال هكا ولاو دوك الخطوط اولا بدا كيخسر، تترشيه فوق منه وكتسناي واحد شوية وعاوتاني كتعاودي تبومبي بالبونجا اولا ال beauty blender ديالك. حتى هذا بحال تقولي كيدمج الميك اب. هذا ال fixateur ماشي بحال ال fixe ديال finish، هذاك الاخر كيترش هكا صافي ملي كتكوني ساليتي الميك اب ديالك، ولكن هذا كما قلت لكم كديري ملي كتكوني درتي ال fond de teint ال concealer وهذا بحال تخسر لك وهذا كترشي فوق منه باش كتعاودي باش كيعطيك طبقه واحدة. ثاني شنو غيطلع؟ هذا الايلاينر في اللون marron. هادو هما اللي كنستعمل انا، يعجبني بعض المرات هكا كندير ايلاينر في ال marron هكا كيجي زويون. انا بنتي بعدا هادو خسراتهم ليا، كيحسب ليها ملونات كتبقى تهزهم وتلعب بهم. شحال من مرة كنبقى نشري وهي كتخسر، خصني نخبيهم عليها المرة. شوفوا ثاني شنو غيطلع. ثاني هذا ايلاينر، شبعت ايلاينرات. هذا ديال هاد الماركة Flormar، ما عمرني جربته قلت نجربو. شنو هذا؟ قلم ديالو. هذا تكحل العين، هذا فيه جوج جهات. راه حليته ما كنصبرش، كنكون غير في الطريق هذا وسميتو كنبقى نحل كنبرق، خصني نشوف حيت يلاه خديت جديد غنجربو وحليته هكا غير شوية في الطريق، باقي الميكا ديالو ما حليتوش. نشوفو هنا فيه جوج جهات. فيه هذا تا هو ايلاينر هكا، تا هو زوين، اللون ديالو كحل زوين. هذاك ال rose اللون ديالو شوية باهت، هذا اللون ديالو كحل foncé. شوفوا، هو خاصني نجربو. غيطلع شنو غيطلع؟ طلع لنا هذا fard à joues، تا هو زوين، عجبني هذا اللوين ديال هاد الماركه، سميتو Note. تا هاد الماركة هادي زوينة الصراحه، ما تحقروش بعض الماركات، راه زوينين، كيعجبوني بعض الماركات. شي بعض الماركات كيكونوا غاليين ومعروفين، كناخذ غير هكا ماركات عاديين كيكونوا تيطلعوا احسن من هذا. هذا لوين زويون، كيعجبوني هاد الالوان، كيجيو معايا، كنحس بهم كيجيو معايا. ضروري الماكياج خصكم تختاروا الماكياج اللي غيجي مع البشرة ديالكم. ما كاينش شي بنت ما كيجيش معها الماكياج، كتقول لك لا انا كندير ما كيجيش معايا. لا، المشكل ما كتختاريش الماكياج اللي غيجي مع البشرة ديالك. دابا انا هزيت هاد ال pinceau، غادي نجرب معاكم. بلاتي ناخذ غير هكا شوية شويه، خصك تاخدي طبقه طبقه هكا خفيف باش كيجي زوين. كتبقاي ديري بشوية بشوية باش كتوصلي للمرحلة اللي بغيتي. تقدري تبغي هكا خفيف ثقيل باش كيكون مندمج زوين. شوف، دابا غنجرب معاكم. دابا ما دايرة وجهي والو باش نجرب معاكم الماكياج. شوف، دابا ما كثرش، واخده شويه، هذا راه شويه. غنعاود نزيد هكا طبيقه، ها هو كيزيد يغماق، ها هو كيزيد يغماق. اللوين ديالو صراحة زوين. شوفوا هاد الجهة تاني، واو انا عجبني صراحة، اللون ديالو خطير، حتى هو فيه تيدير واحد اللمعة زوينة. هذا السيروم تا هو قلت لكم غادي ناخذو، تا هو تسالى ليا. هذا زوين ديال تحت العينين ومرطب، 5 في 1، تيقولوا فيه 5 في 1. هذا تقدري ديريه في الصباح وفي العشية، يعني مرطب وديال تحت العينين ودي يعني محارب للتجاعيد وزوين صراحة. خديت هادو فرشات هادي ديال الحجبان ديال هذا ديال ال paupières. خديت هذا شامبوان ديال شامبوان مور، انا قلت لكم بالتركيه موف. جبتو حيت شريت معاه صباغه، باغا باش نصبغ شعري. دابا غنزيد نكمل معكم كلشي بقات الاخوات، ما بقاش شي حاجة. شنو طلع ليا؟ ال fond de teint، ال fond de teint زوين حتى هو وخديتو. شوفوا كيجي مع البشرة ديالي. المهم كاينين شي بنات ما كيعرفوش يختاروا ال fond de teint. شوفوا الا كنتي باغا تختاري شي fond de teint، راه في البلاصة ديال les fonds de teint تيكونوا كاتبين واحد القاعدة، هذا البشرة المختلطة وهذا البشرة الدهنية وكذا وكذا والارقام ديالهم. الا ما كنتيش كتعرفي تختاري في ديك القاعدة، شوفي غير من يديك. الا كانوا يديك العروق ديالهم زرق وبنفسجي، راه غيجي معاهم اللون الوردي، يعني يدك باردة، يعني بارد اللون ديالك، ثاني يدك باردة اللون ديالك بارد. الا كان فيه الخضر هذاك كتكون البشرة ديالك دافيه، كتختاري لها fond de teint في اللون الصفر. الا كان يدك فيهم البنفسجي والخضر والزرق العروق ديالو، هذيك كتكون كتسمى يد محايدة كيسميوها، يعني مختلطة، كتصلح ليها ال fond de teint المحايده. راه كيكونوا كاتبين فيهم واحد الحروف. ودابا نجرب معاكم انتم. شوف انا نخوي معاكم هذا fond de teint، راه تيكون جديد، هاد كيجي هانتوما خفيف زوين. غنجرب معاكم غير هكا بالسربه بال beauty blender، ندير هكا نجرب تحت عيني. حيت مع هنايا كيكونوا داك les cernes باش يبان الفرق. شوفوا زوين هانتوما، حتى اللون ديالو شوف كيف داير، ماشي ابيض. هانتوما كاين الفرق، شوفوا هنا كيفاش ولا، وهنايا باقي عاد ندير ليه fond de teint وغيبان الفرق. واو، كيعطي واحد الانتعاش للوجه، كيعطي واحد الحيويه. شوفوا الوجه كيولي فيه واحد الحيويه. شفتوا ملي ما كنتش دايرة ال fond de teint كانوا عينيا دايرين ها ناعسين عيانين كيبانوا، دابا درت شوفوا عينيا فاقوا ولات فيهم الحيويه. واو. ودابا نكملو نشوفو شنو مازال باقي. عرفت مالهم كيبغيو يطيحوا لي من يدي. هادي خديت هادي حتى هي ديال البودره، اولا تقدري ديري بها حتى fond de teint. هادي بونجا ثاني ما بقى والو، بقاو ليا شي حاجة. خديت هذا ديال فوق العينين تا هو تيبري، تا هو حليته ما صبرتش عليه. شوفوا تي يبان خفيف، هادو بحال glitter فيهم ديك اللمعة، شفتوا زوين. ندير واحد خطيفه هكا في concealer تا هو متكتريش اختي فوق عينيك، عافاك الله يرحم لك الوالدين. concealer ديريها هكا شي نقيطه. شوفوا الفرق هنايا باقي هكا كيبان marron فوق عينيا. هنايا درت شوية ديال ال concealer وغطى. حتى ال concealer خصك حتى هو تحت تعزليه يكون مطابق للبشره ديالك، دائما خصك تعزليه يكون ناقص بواحد الدرجة على اللون ديالك. شوفوا شوف فيهم ديك اللمعة، كيدير غير اللمعة اكثرية. زوينة اللمعة ديالو زوينة، بحال هكا ندير ماكياج حتى ماكياج ثقيل بحال هكا بغيتي يبان فيه اللمعة ديالك هنا هاد البلاصة الجفن المتحرك ديري هكا فوق من داك اللون وغيعطيك اللمعة. المهم حتى هو زوين عجبني، خديته بحال هكا لنستعملو ال client ولا شي حاجة. المهم تاني عاوتاني خديت هذا حتى هو، قلت نجربو. شوفوا اللون ديالو حتى هو بحال ال gris، فيه حتى هو تيدير اللمعة. نجرب حتى هو، نجرب نفس العين اللي درت فيها concealer. شوفوا هذا اللمعة ديالو زايدة، هذا يصلح بحال هكا للعرايس، كيصلح ليهم هكا تا هو زويون. بقى شي حاجة قليله ما بقى والو، بقاو غير هادو. حتى هذا ايلاينر بحال هذاك ال marron اللي وريتكم، هذا الكحل تا هو الكحل ديالو زويون، باقي تا هو ما حليتوش حيت عارفه اما اللي مازال ما عرفتهمش هما اللي حليتو. وهذا gloss تا هو زويون فيه اللمعة بلاتي، هانتوما شوفوا كي داير. شوفوا جا زوين الصراحة. صافي هادشي اللي خديت لكم هادو. ان شاء الله فيديو الجاي غنشارك معكم صبغ شعري. هذا اول مرة غنصبغ بهاد النمرة هادي، خديت النمرة 680 في هاد الماركة هادي. هاد الماركة ديال الصباغه هادي ثالث مرة غنجربها. صراحة اللون ديالها كتعطي غامق، وصراحة كيبقى اللون ديالها على شهر. جربت داكشي علاش دابا خديت عاوتاني هاد النمرة 8، حيت قبل كنت صبغت خديت 6 marron foncé وجاني غالق على شعري، ودابا قلت غناخذ هاد 8 وغنجربها. داكشي علاش خديت مع هاد الشامبوان هذا، اللون ديالو موف حيت ضروري كيدار مع الالوان الفاتحة. هانتوما شفتوا اللون ديالو مور، كيصلح دابا انت بحال شعرك صابغاه بالصفر، ضروري خاصكي جوج مرات في السيمانة تغسليه به باش كيبقى يخلي اللون الصفر مزيان، ما كي يتحولش اللون ديالو للبرتقالي. هنا كيسالي فيديو ديالي، نتمنى يكون عجبكم هادشي اللي خديت وشاركت معكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. نشارك معكم ان شاء الله وقيلا نصبغ شعري، نشارك معكم الصبغه كتجي. شوفوا النيس راه التحول ديالو، اللون ديالو ولا ليموني، مع كما قلت لكم قبل صبغته باللون غامق وجات غامق، ومنين كتهبط الصبغه كيولي بحال هكا كيعطي هذا اللون. ونجرب معكم هذا اللون اللي خديت جديد ان شاء الله، ونقول لكم bye bye، بسلام عليكم.